برا برا كان déjà دارميا وكني غتسيلين les locaux كازرام قران. Alors مازال تمسلايان مازال déjà دارميا نهضر كرا les responsables. ماذا يتمثل مثلا مازال داخل l'église داخل local شنو نتحميض سيدي ربي. هذا البطلة فايت مثلا هذا غفاش في بغانا قفلن les locaux parce que خاطر نتاع بيضا سيدي ربي. هذا نتاع.